بغيت نقول لكم الدراري، الا كاين شي يوتيوبر يصايب لنا بحال هذا الفيديو يجي ياخذ هذا الموتور، وباش ما تقامت انا موجود. السلام خوتي المغاربه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. هاد la vidéo درتها باش نعطيو vraiment كاع المعلومات بدقه. ولكن غير نبغي واحد القوس نفتحو بالزربه ونعاود نسدو. شحال الناس قال لك اودي هضر بالعربية حيت راه ما تنفهموش، ولا انت راك مايل للفرنساويه. اودي غير سمحوا لي، حيت راه المشكل انني عشت في فرنسا واحد تقريبا 11 ولا 12 سنة، وهادشي ديال التكنيك مع الاسف قريناه بالفرنسي وعرفناه بالفرنسي وكنقراوه بالفرنسي. donc بعض المرات كتهرب ليا الهضرة وما تنعرفش الكلمات بالعربيه، يعني ملي كتكون شي حاجة تكنيك بالعربية باش نقولها كتجيني صعيبة. المهم كنطلب السماحة، وفي نفس الوقت راه صعيب علي نكون كنهضر بسلاسة وب fluidité ونترجم، صراحة كتجيني شوية قاصحة. ولكن غنحاول من خلال هاد la vidéo هادي نعطي نحاول نترجم الحوايج اللي غنقدر نترجمهم، والحاجة اللي ما عرفتش سمحوا لي اللي غنقول لكم. اذا على بركة الله غنبداو في la présentation. حنا باقيين فيه التقديم ديال la Cimatti Store 500 ADV، اللي هي في نفس الوقت هي la Brixton 500 Store، لان هاد Store هي مكتوبة هنايا. علاش سميناها Cimatti وما سميناهاش Brixton؟ tout simplement parce que l'homologation ديالنا وعندنا الوراق ديالنا الشركة ديالنا ب Cimatti، c'est pour ça qu'on peut pas importer بسميه اخرى. والحمد لله ان Cimatti عندها بلاصة في السوق وعندها الاسم ديالها، وبدات الحمد لله كديفلوبا. donc من حقنا اننا نستعملوا هاد la notoriété ديال la marque، ولا بالعربية ما عرفتش كيفاش نقولها، mais يعني ان العلامات التجارية ديالنا الحمد لله بدا واحد الصدى في السوق المغربية. donc من بغينا الناس يركبوا على Cimatti، donc حاولنا نسيماتيزيو هذا الموتور كما نقولوا. المهم نبداو ب كاين فرق واحد Brixton وبين Cimatti. الفرق الوحيد اللي كاين هو في هاد الشاكمه هادي. دابا توريكم في Store بان الشاكمه هنا، وحنا طلبناها انها تكون هنا. علاش؟ لان هذا الموتور دايرينو ومخدوم يدير فيه ديال ال off-road، وباش يدير ال off-road الا دخل شي بلاصة فيها الماء تقدر ديك الشاكمه الا كانت تحت ودات في شي قلت هاد الماء غارقة يقدر الموتور يسكت لان ما يلقاش فين يتنفس. donc هنا فكرنا ان الشاكمه تجي طالعه بهذا ال protège ديالها اللي هو حديد، وهي راه inox بحالها بحال الشاكمه الاخرى. هذا هو الفرق اللي كاين. المعلومات الاخرى غادي نمشيو لها غنطرقوا لها بوحده بوحده، وغنبداو باول حاجة في الدراجة النارية. غنهضروا axe par axe. ال axe الاول هو les dimensions ديالها اللي هو la taille ديالها ديال هذا الموتور، يعني ال longueur. اذا هذا الموتور هذا الا مشينا هنا، حتى انا درت واحد الطابلو يمكن لكم تشوفوه هنايا الا بغيتو، ها هو وري لهم السي احمد الطابلو. وغنمشيو ناخذوا هاد المعلومات كما هما بالنسبة لينا حنايا كاينين، غناخذوهم من هنا من هاد الطابلو ديالهم هنايا اللي هما دايرين، وغنشوفوا بان المعلومات اللي كاينين هنا كتبتهم هما اللي هنا. غنبداو ان شاء الله باش ب les dimensions ديالو et les masses. اول حاجة ال poids à vide ديال هذا الموتور هو 209 الكيلو. بالنسبة لي انا 209 الكيلو تيبان لي c'est un poids زوين. علاش؟ لان pour une 500 تكون عندك 209 الكيلو، فهو يعني مقارنة مع d'autres marques بلا ما نذكروا الاسماء ونقدروا نذكروهم بحال Benelli، بحال Voge، بحال QJ، بحال كاع les genres de motos هاد les trail هادو تيكونوا عندهم تقريبا les mêmes performances في 500 avec des petites différences، ولكن في le poids تيكونوا لاعبين في هذا الاتجاه هذا. كل ما كان البوا خفيف كل ما مزيان. هذه الحاجة الاولى. فيه الطول ديالو 2 متر 17، راها كتبتها تما في الطابلو. عندك la hauteur ديالو متر 43، العرض ديالو 91 سنتيم، العلو ديال الكرسي 83.9. هذا مهم بزاف. ولكن واخا 83.9 هذا الشيء اللي عجبني في هذا الموتور، جاو ناس ذاك النهار في مراكش وركبوا في الموتور، واخا هما ما طوالش بزاف قدروا يحطوا رجلهم في الارض، لان هذه البلاصة هذه كما تشوفوا معايا هنا ضيقه. ملي كتكون هذا الكرسي مضيق تقدر تحط رجلك، الا كان واسع عريض بلا تيجلس تيبقاو رجليهم تيلعبوا ما تيقيسوش الارض. هذه نقطة تضاف لهاد la Cimatti Store 500. المهم ال réservoir تيهز 16 لتر. D'accord؟ هادو المعلومات الاولى على la taille ديال الموتور. دابا غندوزو المحرك ولا الماكينه. بالنسبة لل moteur، moteur transmission، عندنا moteur deux cylindres en ligne، donc جوج سيلندرات à 4 temps refroidis par liquide، يعني كيبرد بالماء. اربعة les soupapes في كل سيلندر، حاجة طبيعيه. DOHC هي اللي كنقولوا هي التكنولوجيا اللي كاين دابا في les motos عالميا معروفه. Alors غنمشيو la puissance maximale ديالو 35 كيلو، يعني ما يعادل 47.6 حصان horse power في 8500 tours في minute. ال couple ديالو 43 نيوتن متر، اللي هي un couple زوين. Bien sûr راه ال boîte à vitesses ديالو 6 ديال les rapports، هو 486 centimètres cubes. هذا 486 centimètres cubes، كاين ماطر فيهم 502، 490. المهم كل شركة عندها السيلندر ديالها، ولكن هذا غيلعب واحد الدور زوين فاش في ال consommation، انتم غتشوفوا. Donc هادو بالنسبة ليه المعلومات التقنية على المحرك. غنمشيو l'ECU ديالو، يعني اللي تنهضروا هي سميتو ال système ديالو électrique. Voilà، غتشوفوا معايا هنا l'ECU ديالو، ها هي بوش كما تتشوفوا، ماركة عالمية معروفة هذا. Donc ال système électrique ديالو كله بوش، هذه القضية مزيانه فيه، donc fiabilité الحمد لله كاينه. وجيت بغيت نعطي واحد المعلومات اللي ما كاينينش هنايا، اللي هما كاع المعلومات على les liquides. شنو هذا ال moteur les liquides اللي كيهز؟ غتشوف معايا هنا درت liquide، جيت درت لكم كيهز هو في الزيت ال vidange ديالو 3 لتر د الزيت. Bon، الزيت راه كنقولوا 10W 40 100% synthétique، تقدر تكون 5W 30 ماشي مشكل، المهم du moment خصها تكون 100% synthétique. En tout cas الناس اللي غيشريو الموتور خصهم ياخذوا من عند ال concessionnaire ويديروا les vidanges ديالهم باش تبقى la garantie ديال العامين اللي معطيه فيه تكون كاينه مع هذاك السيد اللي تمشي عنده. اللي بعيد غنقولوا ليه شنو يدير في الموتور، يعني اين زيت يستعمل، صيفطوا ليه les filtres، الزيت، الريح، المسائل كاملين. بالنسبة l'antigel تيهز هذا الموتور 2.9 لتر ديال l'antigel. بالنسبة لل frein كنديروا DOT 4، الزيت ديال ال DOT 4، ولكن هذيك راه كتبدل حتى كيدوز الموتور واحد العامين 3 سنين عاد كنبدلوا هذاك الزيت. دابا غنجيو نهضروا لكم على ال consommation. هنا شفت انا بان هما كاتبين هنا بان ال consommation ديالو 4.2 لتر في المية. Donc الا جينا نتبعوا هاد le raisonnement ديال 4.2 وشدينا 16 لتر، راه الموتور غير يقدر يمشي بنادم 350 كيلومتر ديال l'autonomie، على حسب بنادم، على حسب l'accélérateur، على حسب الجرا وعلى حسب شحال من حاجه. Alors بالنسبة لهاد القضية هذه مزيانه. ال vitesse maximale اللي عاطيني، شحال من واحد يسولني على ال vitesse maximale، هما كاتبين 160، mais je pense après ال rodage هذا الموتور غيحط اكثر من 160، غيفوتها شوية c'est sûr. كما في la 400 كان معطينا ال fiche technique فيها 140 والناس ولاو كيحط بهم، كاين الناس اللي حط لهم 160، 165، 162، donc واحد تقريبا واحد la variation ديال 20 كيلومتر، 15 كيلومتر زايدة بالنسبة لل performance ديالو. نجيو دابا le freinage. ال freinage فيه خطير لان فيه disque فرانات وداك الشيء جي خوان، يعني البومبات جي خوان. عندنا 320 ملم في ال disque القدامي و240 في ال disque اللوراني. شحال من واحد يقول لي اودي راه خصو يكون double disque، انا تنقول لكم ما يحتاجش، لان ال disque القدامي الا شفتي معايا ال freinage هنايا راه تبارك الله كيبان لك ال piston double piston. انت كاتبين لك هنا un disque de frein perforé ديال هذا étrier fixe à 4 pistons، يعني اربعة البيستونات كيضربوا البلاكيطه، البلاكيطه الاولى من هنا بجوج بيستونات ومن هنا جوج بيستونات، يعني freinage كيكون ناضي. وجربته صراحة تيفراني واعر. اللور عندنا flottant à piston unique، يعني فيه بيستون واحد اللور هنايا اللي كيفراني، اللي كيدفع ال plaquette هو هذا، هو هذا البيستون اللي كتشوفوا ديال جي خوان. بالنسبة لل système sécurité راه ABS، l'ABS و TCS désactivables. غندير لكم واحد الحلقة من بعد علاش كان ديزاكتيفيو TCS و l'ABS ملي كنخرجوا من la piste، غنعطيكم واحد المعلومات دقيقه، mais ما بغيتش نطول عليكم. ان شاء الله la prochaine vidéo غنهضروا على بزاف الحوايج، غنهضروا على les fourches inversées كيفاش كيتريغلاو، غنهضروا على pourquoi on désactive le TCS و l'ABS في ال off-road. المهم هادو معلومات الناس كيبغيو يعرفوها. Les fourches، دابا نجيو la suspension. La suspension عندنا les fourches inversées كايابا القدام واللور. Voilà، نجيو دابا للبنوات. البنوات القدام عندنا 110 80 19، donc جانطه ديال 19 بيريلي سكوربيون، ما عندي ما نحتاج نقول. واللور عندنا 150 60 17. اللور pneu فيه زوين. donc بالنسبة ليا انا تنظن عطيت كاع المعلومات اللي خاصة بهذا الموتور كامله. donc كما تتشوفوا هنا، هذا c'est ال Brixton. بغيت ندوز لكم واحد la petite vidéo تشوفوها معايا. المهم هادو هما، راه شي الموتور راه خوه ما حتى حاجة ما ناقصه هذا الموتور، يعني c'est la même chose. هنا غنجي نقول لكم بانه les choses، les points forts ديالو اللي هو فيه كما قلت لكم ال Bosch ABS، l'ABS من شركة Bosch. système d'échappement ديالو ب l'inox، ها هو كي تشوفوه راه inox. les pneuات Pirelli، les amortisseurs réglables، الكايابا القدام واللور réglables، غنوريكم في واحد la vidéo كيفاش كنديروا نريغلوهم. البولاط ديالو كلشي LED القدام اللور، فيه les antibrouillards مزيانين، وفيه système de freinage ديالو ديال الجيخوان، حاجة زعما مزيانه، زعما نهضروا ب la logique ديالو. هنا كما كتشوفوا البوله قدامي فيها le nord، l'ouest و l'est و le sud، يعني العالميه. تقدر فيما بغيتي تمشي بهذا الموتور في العالم، بغيتي تمشي للشمال، للغرب ولا للشرق ولا للجنوب، هادشي اللي كاين. بالنسبة la vidéo اللي بغيت نوريكم هيا طلع لينا ان شاء الله فهنايا نقدروا نشوفوها كاملين. بلاتي نشوف فين هي ديك la vidéo، نقلبوا عليها. هنايا لا هي la vidéo هي هذه تنظن. غنعاودو ندير لكم هذا ال passage هذا، خليكم معنا تشوفوا la vidéo ديالو. حتى حنا ان شاء الله غندير واحد الفيديو بحال هادي الا تيسر الله. voilà، عرفتي علاش وقفت الفيديو؟ جاتني واحد الفكره، بغيت نقول لكم الدراري الا كاين شي يوتيوبر يصاوب بحال هاد الفيديو يجي ياخذ هاد الموطور، وباش ما تقامت انا موجود نكملو. حتى التصوير كيلعب دور. شوف تيتبان لك الموتور، هاي بالك غايدير بها شوية ديال ال off-road، يخرج بها ال chantier، ولكن راه موتور اللهم بارك واعر في الركبة ديالو. انا راه جربته خطير. شوف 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 كي تيلعب هذا، désactiver les TCS ولا ABS. وعاد هو راه عندهم شاكمه هما هابطه، ها انتم غتشوفوا بلي الشاكمه ديالهم هما هابطه. شتيها شي فين جات الشاكمه، شوف الشاكمه فين جات. حنا راه الشاكمه ديالنا هنا، donc فرق كبير بين هاد القضية الشاكمه. زوين صراحه، c'est يحسب لنا لهذا ال plan هذا. المهم حاولت نعطيكم كاع المعلومات. bien sûr هما les valises كيما قلت لكم ديالو، اللي بغى ياخذ ال pack ديالو ديال 5000 درهم راه فيه هاد les valises بثلاثه، وراه qualité د les valises راه vraiment خطيرة. شوف التكايات كي دايرين، راه روطم ماشي داكشي د البلاستيك، هادو راه كاوتشو واعرين. les valises d'une qualité irréprochable، خطير زعما qualité واعره. سمحوا لي قلت لكم الفرونسي راه كتهذا. هاد اربعة السويكشات كيمشيو مع ال pack ديال 5000، فيه اربعة السويكشات القدام، ها هما جوج هنا وجوج هنا، هي اربعه. فيه معاه الكاشمانات، مع هاد ال protège هذا القدامي ديال الحديد كما تتسمعوا هنايا حديد. وعندك الباليزات بثلاثة ب le support ديالهم. هاد ال pack كله كيمشي ب 5000 درهم، والثمن ديال هاد الدراجة النارية هو 69900 من غير الوراق. الوراق راه 1500 درهم ديال الوراق، وال pack ب 5000 درهم. نخليكم تحسبوا حسابكم. والى هنا كنقول لكم الدراري شكرا بزاف على المتابعة، بارطاجيو لي تاع المعلومة، راه كتدخلوا تفرجوا عندنا بزاف وما تتبارطاجيو الدراري. s'il vous plaît faites un petit peu واحد، ديروا واحد المجهود ديال ال partage. راه حنا كنديروا هذا الشيء عن حب في هذه المهنة، ماشي غير بغيه في الفلوس، باش نكونوا شوية واقعيين. انسان كيخدم كيدير تجارة كيربح منها، ولكن الا كنتي كدير واحد الحاجة كتبغيها ربي سبحانه وتعالى كيسر لك. وكاع الناس اللي تيشكرونا كنشكروهم من هذا المنبر بزاف، والناس اللي كيكريتيكونا اللي كيعطونا انتقادات بناءه تنشكروهم، ودوك المهاجمين اللي غير تيعايروا الله يسمح لهم. والى هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.